الليلة سنروي قصة تاريخية مثيرة، تفاصيلها غريبة، أحداثها صادمة، وبطلها حقا مرعب. قصة ستذهلكم وستأخذكم في عالم الخيال التاريخي، وفجأة سترجعون إلى أرض الواقع، وهنا الصدمة. حقائق تاريخية وواقع غريب. ما الذي اعترف به أهل البحث والتأريخ؟ وهل حقا هذه الشخصية المخيفة كانت موجودة؟ لنغوص في بحر التاريخ الغامض. من هو عوج بن عنق؟ أصدقائي المتابعين، حلقتنا اليوم حول شخصية يدور الجدل حول كل ما يخصها. شخصية ذكرت بالاسم الصريح في التوراة والأسفار القديمة، ولكن ليس في القرآن الكريم. ورغم عدم ذكرها بالاسم في القرآن، إلا أن عددا من كبار المفسرين أوردوا قصتها في كتبهم. شخصية ارتبط اسمها بثلاثة أنبياء، وكانت نهايتها أو نهايته على يد أحدهم. لنرى ما القصة ولنبحث أكثر في شخصية عوج بن عنق. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أشارك في شرح هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على إنستغرام وفيسبوك لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. قبل أن أبدأ بطرح كل ما توصلنا إليه حول شخصية حلقتنا اليوم، دعوني ألفت انتباهكم إلى أنني سأقوم بسرد القصة أولا كما هي معروفة أو كما هو متداول، ومن ثم سأقوم بتفنيد ذكرها في الكتب المختلفة والآراء المؤيدة منها والمعارضة، إن كان في الإسلام أو في الديانات الأخرى. أكرر، نسرد ما يتم تداوله ولا نتبنى، ونضع أسماء لكتب تناولت هذه الروايات ولا نستشهد بها بغرض فرض صحتها، بل هو موضوع أحدث جدلا، ومهمتنا طرح المعلومات التي أثارت هذا الجدل لكم لتتبينوا وتبحثوا وتبنوا آراءكم بوضوح، فذلك حق لكم وهذه مهمتنا. إذن أصدقائي، محور حديثنا اليوم هو عوج بن عنق أو عوج بن عناق. عوج هذا يقال أنه حفيد آدم عليه السلام من ابنته عنق، بحسب ما ذكر عبد الملك العاصمي في كتابه صمت النجوم العوالي. أما لماذا النسب إلى الأم؟ فهنا تبدأ القصة. عنق أو عناق هذه كانت ابنة آدم لصلبه. عنق كانت من الطينة الفاسدة، حالها كحال أخيها قابيل أول قاتل في الإسلام. أما الفساد الذي أتت به عنق فهو الزنا، حيث أن إبليس تقرب منها ووسوس لها أن تذهب إلى قابيل وولده، فذهبت بالفعل وزنت مع كل من راودها عن نفسها لتكون أول زانية على الأرض، حتى حملت من أحدهم ولم يعرف ممن. لم تكتفي عنق بهذا، بل قامت بممارسة السحر والأذية. ولدت عنق وأنجبت صبيا أطلقت عليه اسم عوج، فنسب إلى أمه. ربت عنق ولدها حتى شاب، فكان عملاقا من العمالقة يجوب الجبال ويعيث الفساد في الأرض، كحال أمه التي استمر فسادها حتى ضاقت أمها أي حواء بها ذرعا، فدعت حواء ربها أن يريح الناس من شرها، فاستجاب الله لدعاء حواء وأرسل أسدا بحجم الفيل افترسها وأراح الناس منها. انتهت عنق وبقي ولدها عوج، فكبر الصبي حتى قال أحدهم أنه بلغ من الطول 3000 ذراع وبعرض 333 ذراع. يجدر بي أن أذكر هنا أن كل الكتب التي أوردت قصة عوج، إن كان من باب السرد أو التصديق أو النفي، لم تذكر شيئا عن الفترة التي قضاها عوج ما بين آدم ونوح عليهما السلام. تنتقل القصة مباشرة لتكمل في عهد نوح. في عهد نوح حصل الطوفان الشهير، وقضى الله على كل من كفر به ولم يؤمن برسالة نوح. وعوج هذا لم يكن مؤمنا منذ بدايته، رغم أنه نشأ في بيت آدم عليه السلام. خلال الطوفان حمل نوح في سفينته من أذن الله له بأن يحمل، فقدم عوج إلى نوح طالبا منه أن يحمله معه، إلا أن نوح رفض الأمر لأن عوج من الكافرين. ولكن بحسب الروايات مياه الطوفان لم تغرق عوج، وهو ما سنعرف تفسيره لاحقا، فقد وصلت المياه إلى ركبتيه، وفي رواية أخرى إلى رقبته، دلالة على مدى الضخامة التي تمتع بها عوج. تكمل الرواية فتخبرنا بأن عوج كان يصطاد الحيتان من قعر البحر ويشويها في عين الشمس ليتناولها دفعة واحدة،
وكان يحتجز السحاب ويعصرها ليشرب الماء. غريب. استمر عوج بالطغيان والكفر ومحاربة الأنبياء حتى وصل إلى زمن موسى عليه السلام، فتكمل الرواية لتخبرنا بأن عوج كان بعصر موسى عليه السلام، بل وأكثر من هذا، فإن بعض الروايات التي تناولت قصة عوج بن عناق ربطت بينه وبين النقباء الاثني عشر مباشرة، بحيث تقول الروايات بأن موسى بعد خروجه من مصر مع من تبعه قسم بني إسرائيل إلى 12 قبيلة، واختار من كل قبيلة رجلاً بغية إرسالهم لاستطلاع الأرض الجديدة. ثم إن الله أمر موسى عليه السلام أن يسير ببني إسرائيل إلى أريحة، بلد الجبارين أو الجبابرة، والتي تقع في الأرض المقدسة. وبالفعل مضى موسى في الطريق التي رسمها ربه له حتى صاروا على مقربة من الأرض. أرسل موسى النقباء الاثني عشر ليستطلعوا أمر هؤلاء الجبارين. انطلق النقباء الاثني عشر يبحثون في الأرض ويتعرفون على الأرض الجديدة، حتى لقيهم في طريقهم أحد الجبابرة. من كان؟ نعم، عوج بن عناق، الذي كان في تلك الفترة يسكن مع امرأته في تلك المنطقة الواقعة بين سيناء وفلسطين، فوقعوا في أسره. عندما وقع النقباء في يد عوج، قام عوج بربط كل شخص منهم إلى قطعة حطب كبيرة، وأخذهم إلى منزله ليري امرأته القوم الذين يسعون إلى قتالهم، فكان على وشك أن يدوسهم بقدمه، إلا أن امرأته أشارت عليه بأن يخلي سبيلهم، وذلك كي يخبروا قومهم بما شهدوا في أرض الجبابرة. عاد النقباء الاثنى عشر إلى موسى بعد أن اتفقوا على ألا يخبروا بني إسرائيل بما شهدوا في تلك الأرض، كي لا يجزعوا ويمتنعوا عن الدخول إلى أرض الجبابرة، ويخبر موسى وأخاه هارون فقط، وهو ما كان. إلا أن 10 منهم نكثوا العهد، و2 فقط وفوا به. أما بنو إسرائيل فعندما أخبروا بما ينتظرهم في أرض الجبابرة أبوا الذهاب والدخول في حرب معهم، وقالوا لموسى جملتهم الشهيرة: اذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون. أما موسى فلم يملك إلا الدعاء عليهم، حتى حكم الله عليهم بالتيه 40 سنة، وحرم عليهم دخول الأرض المقدسة حتى تنقضي سنوات التيه. بعد انقضاء 40 عاما عاد موسى لتنفيذ وعد الله، فعسكر بجيشه أمام مدينة الجبارين أو الجبابرة ليعود عوج بن عناق إلى الظهور مرة أخرى. فتقول الرواية أن عوج ألقى نظرة واحتسب عدد جنود موسى ومساحة المعسكر، فلما كان له ما أراد أن يعرفه قام باقتلاع جزء من جبل كان بجانبه. هذا الجزء كان بحجم المعسكر، وكانت غايته أن يلقي الصخرة العظيمة على معسكر موسى، إلا أن الله كان له بالمرصاد هذه المرة، حيث تقول الرواية أن الله أرسل طائرا قام بنقد هذه الصخرة حتى نقبت لتسقط الصخرة وتحبس رقبة عوج ورأسه داخلها، فأصبحت كالطوق عليه. عندها انتبه موسى عليه السلام للعملاق الجبار، فقام بأخذ عصاه والتي طولها بحسب الروايات 10 أذرع، وثب وثبة بالهواء طولها 10 أذرع، فضرب عوج المحبوس في الصخرة على ركبتيه فخر على الأرض ساقطا صريعا. قصة أقل ما يقال عنها أنها غريبة، أليس كذلك؟ حسنا، هذا ما ذكر في مختلف الكتب، ولكن لننتقل الآن إلى الآراء المختلفة حول هذه القصة، إن كان بين الأديان أو حتى بين العلماء المسلمين أنفسهم. هل حدثت فعلا؟ وهل هذه الشخصية حقيقية؟ بعد سماعكم أصدقائي قصة عوج بن عنق، قد يتبادر إلى ذهنكم أنها من الخرافات، أو أنها حتى إن ذكرت في الكتب فمن غير المعقول أن يؤكد حدوثها مفسرين الإسلام، ولكن الواقع الذي سنصل إليه في الحلقة هو ما سيصدمكم. دعوني قبل هذا أن أطلعكم على ذكر هذه الشخصية في الديانات الأخرى. عوج بن عنق هذا هو عوج ملك باشان في الكتاب المقدس، إن كان في الأسفار القديمة أو حتى الجديدة كسفر التثنية والمزامير وحزقيال وأشعياء وغيرها، فنجد أنه في التوراة ذكر بأنه عوج ملك باشان الذي قضى عليه موسى عليه السلام دون تفصيل في الحكاية، ولم يرد ذكره بشكل صريح في الإنجيل، إنما أخذت قصته مما ورد في التوراة بشكل مقتضب كمكمن للعبرة والحكمة. التفصيل في قصته أتى من المفسرين المسلمين، وبالطبع كل مفسر أضاف ما استطاع الوصول إليه، إلا أن الغريب في الأمر أن أسماء كبيرة وموثوقة أوردت هذه القصة بتفاصيلها في كتبهم. فمثلا نجد قصة عوج بن عنق في كتب ابن عساكر والأصبهاني والكرماني والثعلبي وغيرهم،
والمدهش أيضا أن هؤلاء المفسرين نقلوا القصة عن أسماء موثوقة، فمثلا نجد أن القرطبي والثعلبي نقلا القصة عن ابن عمر، والكرماني عن ابن عباس. أما ابن المنذر فقد أورد أنه كان من بقايا قوم عاد، وهو ما يفسر الطول والحجم الكبيرين كما ذكرنا سابقا في حلقة قوم عاد. الطبراني في كتابه المعجم الكبير أورد قصة عوج كما فعل القرطبي والطبري في تفسيريهما. البغوي ذكر القصة أيضا في تفسيره، وأورد سبب النجاة وهو السبب نفسه الذي وضعه القرطبي في كتابه، حيث يقول البغوي أنه لما أراد نوح صنع السفينة احتاج إلى خشبة الساج لبناء السفينة، ولكن لم تكن له القدرة على حملها، فأوحى الله له أن اطلب من عوج العون، فهو الوحيد القادر على حملها. وبالفعل طلب نوح عليه السلام من عوج المساعدة فلباه، فكانت نجاته من الغرق جزاء صنيعه مع نوح عليه السلام. أما قصة قتل موسى عليه السلام له فقد أوردها أغلب المفسرين بذات الصيغة، وفي المقابل ظهرت الآراء الرافضة تماما لهذه القصة، والتي اعتبرها البعض محض خيال وافتراء. فنجد ابن كثير مثلا في كتابه البداية والنهاية يورد هذه القصة من باب ذكر ما وصل إليه من أخبار ذلك الزمان، ولكنه يقول في نهاية هذا الباب أن هذه القصة هي من الإسرائيليات التي دخلت في كتب التفاسير، وأن عوج بن عنق لم يكن في زمن نوح ولم يسلم من الغرق أي من الكافرين. هذا الرأي وافقه فيه العلامة المسلم شمس الدين ابن القيم، وأفنده في كتابه المنار المنيف في الصحيح والضعيف، حيث أن ابن القيم أكد بطلان هذه الرواية مستندا على مرجعين أساسيين: القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة. أولا، لا يمكن أن يكون قد بقي عوج من زمن نوح ونجا من الطوفان إلى زمن موسى، بدليل أن الله تعالى ذكر في القرآن الكريم في سورة الشعراء: بسم الله الرحمن الرحيم، فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. وكذلك في سورة نوح حيث قال: وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. فكيف يغرق ابن نوح وهو من صلبه ويبقى عوج حيا؟ في هذا برأيهم تكذيب صريح للآيات السابقة. ويتابع ابن القيم فيقول أن الله أوحى لنوح أن كل من سيبقى على الأرض بعد الطوفان هو من ذريته، وهذا ما أكدته الآية التي تقول: بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلنا ذريته هم الباقين. عوج ليس من ذرية نوح بحسب المفسرين الذين ذكروا قصته في تفاسيرهم، فكيف يبقى على وجه الأرض بعد الطوفان؟ نكمل مع ابن القيم، والذي اعتمد رأيه أغلب المعارضين لهذه الفكرة، وعلى رأسهم ابن كثير وابن شهبة كما ذكرنا سابقا. فيذكر لنا ابن القيم حديثا نبويا صحيحا نصه التالي: خلق الله آدم وطوله في السماء 60 ذراعا، فلم يزل الخلق ينقص حتى الآن، فإن كان نبينا الأصدق والمعصوم قد أخبرنا بهذا، فكيف يكون طول عوج أكثر من 3000 ذراع؟ وفي هذا تكذيب للحديث النبوي الشريف. بالطبع علماء المسلمين المعاصرين يعتمدون رأي ابن كثير وابن القيم اللذان استشهدا بالقرآن والسنة، ليصل العلماء إلى خلاصة مفادها أن عوج هذا إن كان له من وجود فقد يكون من بقايا قوم عاد، وطوله ما دون 60 ذراعا، وقد يكون قتل على يد موسى عليه السلام، ولكن لا يمكن الجزم بهذا الأمر بتاتا لعدم ورود نص صريح فيه، إن كان في القرآن أو الأحاديث النبوية الشريفة. وليبقى كل ما ورد في هذا الخصوص في كتب كبار المفسرين من الأحاديث المنقولة من مصدر إلى آخر، ولتبقى قصة عوج بن عنق موضع جدل آخر من تلك الحقبات التاريخية، ولغزا من ألغازها لا يعلم حقيقته إلا الله. إذن أصدقائي، هذا ما كان في جعبتنا حول عوج بن عنق، أول من نسب إلى أمه دون أبيه، العملاق المخيف صاحب الوصف الخيالي، عملاق عصر الأنبياء من آدم إلى موسى عليهما السلام، رغم أنه لم يكن مؤمنا بالواحد الأوحد بحسب كل الديانات التي ذكرت، ففتح هذا الأمر باب التأويل على مصراعيه، ودفع بأسئلة لم تحسم إجاباتها إلى اليوم. ما رأيكم أنتم؟ هل عوج بن عنق هذا شخصية حقيقية أم أنه نتاج ما تواتر من الإسرائيليات مع بعض الإضافات عليها؟ هل هو ابن بنت آدم عليه السلام أم ملك باشان كما ذكرته الأسفار القديمة؟ وهل فعلا نجا من الطوفان الذي أغرق العالم وعاش حتى عاصر النبي موسى وما تلاه من أحداث غريبة لتكون نهايته على يده؟ وهذه العصور الغابرة والغامضة المليئة بالأسرار والألغاز
هل سنجد في يوم من الأيام إجابة قاطعة لأي منها؟ الله وحده يعلم.